الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن حي على الصلاة رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح